العدل الغائب. أما للعدل يخترق الحجاب، أما للعدل يخترق الحجاب، ويأتي اليوم ممتلكا عجابا، ليمحى الظلم عن كل البرايا، فإن الظلم كالذئب اغتصابا. أما للعدل يخترق الحجاب، ويأتي اليوم ممتلكا عجابا، ليمحى الظلم عن كل البرايا، فإن الظلم كالذئب اغتصابا. فرائصه الضعاف بكل أرض، ويتخذ اللئام له صحابا، فهم أعوانه في كل وقت، لينتهبوا الحقوق به انتهابا. توطن أرضنا من عهد مينا، وما يرضى رحيلا أو غيابا. توطن أرضنا من عهد مينا، وما يرضى رحيلا أو غيابا. به بنيت قبور شامخات، كأن علوها يبغي السحابا. بأمر من فراعنة طغاة، أذاق الناس إذلالا وصابا. وسخرت الرعية في بناء عقودا، ودعت فيها الشباب، وأفنت عمرها كدا وحزنا، كأن القطر أدمعها انصبابا. فلا تسغي لمن يسني عليهم، فإن الحر لا يهوى الذئاب. فلا تسغي لمن يسني عليهم، فإن الحر لا يهوى الذئاب. وكل حضارة سمقت قديما، فدمع بناتها روى التراب. إذا ما الظالمون بنوا بناء عظيما، حطموا فيه الرقاب. وأدخلت الرعية سجن جهد، بلا أجر سوى الذل اكتسابا. فإن قال الضعيف تعبت يوما، فإن الصوت يخترق الإهابا. فإن قال الضعيف تعبت يوما، فإن الصوت يخترق الإهابا. فلا يخلو الضعيف سوى مطيع، وإن ذاق المذلة والصعاب. رجال الدين تأمره خضوعا لحاكمه، ليقتطف الثواب، وبعد الموت يحيا في نعيم وخلد قد أعد له مآبا. ومن عاد الملوك وقال إني أريد العدل فليلقى العقاب. ومن عاد الملوك وقال إني أريد العدل فليلقى العقاب. عذابا في جحيم السجن حتى إذا ما مات يستوفي العذاب. فيبقى الظلم ظهرا دون ضير، ولا يلقى العتاب ولا الحساب. وإن العدل لا يأتي أناسا رضوا بالذل عيشا مستطابا. إله الناس يأمرنا بعدل، ومن يطع الإله فقد أصابا. فلن تجد الكرامة دون عدل، ولا حرية إلا كذابا. فلن تجد الكرامة دون عدل، ولا حرية إلا كذابا. وما حرية تحوي ثراء بلا جهد وأجوافا صغابا. لقد كذبوا وقالوا عش فقيرا، وأنت الحر تختار انتخابا. فما حرية في ظل فقر، فما حرية في ظل فقر، فإن الفقر يلبسها النقابا. به تغدو حياة الناس سجنا، وأنواع الشقاء لهم ثيابا. وما تحيا الكرامة في نظام، وإن ضمن الطعام أو الشراب. إذا لم يرض حرية لشعب، وقال بأنها تحوي الخراب. فإن رمت اكتماعا للمزايا، فلا تطلب خلا عدل اللبابا. فإن رمت اجتماعا للمزايا، فلا تطلب خلا عدل اللبابا. فبيت العدل يحوي كل خير، وكل فضيلة رضيته بابا. فبيت العدل يحوي كل خير، وكل فضيلة رضيته بابا.